لي راسي؟ شكون ضربني وانا تنصلي؟ شكون؟ خالتي كنزه، ما قصدناش، غير جات تما. اصلا علاش كتلعبوا انا كنصلي؟ المفروض بعدا تجيو تصليو معايا. يلا شرحوا لي علاش دابا ما جيتوش تصليو. انا عاد عندي 3 سنين. عاد عندك 3 سنين، واخا. وانت يا لاله ساره؟ انا اتفقت مع ماما نبقى نصلي ثلاثة الصلوات في النهار، الصبح والعصر والعشاء، حيت عاد بديت نتعلم. واخا، كبداية هادشي مقبول. وصليتي بعد الصباح والعصر؟ اه، صليتهم خالتي. برافو عليك، مزيان. وانت السي سفيان؟ انا كنصلي مرة مرة، واليوم نسيت، واصلا عاش كنصلي حتى 10 سنين عاد خاصهم يضربوني. هادشي اللي كتقول دليل على انك ما عارفش اهمية الصلاة سفيان. غنسولكم دابا، ملي كنتو كتلعبوا وكتنقزوا، دوك الرجيلات وهاد اليدين وهاد العوينات اللي كتشوفوا بيهم، شكون اللي عطاهم ليكم؟ بكل تاكيد الله. اذا على الاقل خاصنا نشكروا الله على هاد النعم. الله قال لنا سبحانه وتعالى: وان شكرتم لازيدنكم. والصلاة راها طريقه من الطرق باش تنتقربوا من الله وتنشكروه على النعم اللي عطينا، ونطلبوا منه الا بغينا شي حاجة اخرى مازال. ايوا ناض نصلي، انا باغي نطلب من الله شحال من حاجه. سفيان، بعد وسط. تنتم اصدقائي، ما تنساوش تصليو صلاتكم في الوقت.